الفصل الرابع. المشهد الثاني. أنت تضيء منزلنا يا دكتور مختار. بابتسامة عبرت سارة عن امتنانها بوجود الدكتور الذي تنكر في ملابس بائع لبن، مرتديا جلبابا فوقه معطف طويل، ومعه إناء لبيع اللبن ووضعه بين ساقيه. أطرق الطبيب العجوز رأسه متحرجا ثم عقب: أشكرك يا سيدتي لقبولك استضافتنا. أنت في بيتك يا دكتور. بدا مختار مجهد العينين من مشقة الرحلة بين القاهرة وبورسعيد. أتى به دانيال إلى المنزل لأنه لم يجد له ولا ليوسف ونبيل مكانا آمنا أكثر من منزل عمته بالحي الأفرنجي. قامت الخطة على دخول دانيال أولا ثم مختار، وبعد وقت قصير يدخل نبيل ويوسف إلى المنزل. استبد القلق بمختار بمرور الوقت، ولكنه صمت. فكسرت سارة حالة الصمت بقولها: يبدو أن الرحلة كانت شاقة. ليست الأزمة في مشقة الرحلة، ولكن في المخاطر التي طوقتنا. لولا عناية الله لصرنا طعاما سائغا لبنادق الإنجليز. الحمد لله على سلامتك وسلامة من معك. أشكرك يا سيدتي. القلق يستبد بي. لماذا تأخرا؟ نهض دانيال واقترب نحو الباب ثم قال مهدئا: لا تقلق يا دكتور مختار، سأخرج لأستطلع الأمر. ينصرف دانيال بينما ترتسم أمارات القلق والخوف على وجه مختار. أدعو الله ألا يصيبهما مكروه. تفاءل بالله خيرا يا دكتور مختار. ونعم بالله يا سيدتي. يسود قليل من الصمت يقطعه دخول دانيال حاملا نور غائبة عن الوعي، فتفزع سارة وتنهض مقتربة منها، بينما يدخل خلفه يوسف ونبيل. ماذا أصاب نور يا دانيال؟ لا شيء يا عمتي، لا شيء. إنها غائبة عن الوعي تماما. ستكون على ما يرام. أحضري لي زجاجة عطر بسرعة. تسرع سارة ثم يضع دانيال نور على الكنبة فيغلق نبيل الباب. يرمق مختار يوسف بنظرة ريبة، يعقبها نظرة تساؤل إلى نبيل الذي يومئ برأسه مؤكدا لمختار شكوكه في أن يوسف السبب، فيرتسم الغضب على وجه مختار. تأتي سارة بزجاجة العطر وتقربها من نور التي تفيق وتنظر حولها، وما إن تقع عيناها على يوسف ونبيل فتصرخ: اللصوص! لقد سرق الطعام يا أمي، وحينما تصديت لهما صفعني هذا اللص المتوحش. لست لصا أيتها الخرقاء. بغضب عقب يوسف: لا يليق بك أن تجيب هكذا يا ولدي. ألم تسمعها يا عمي وهي تصفني باللص؟ هل تريدني أن أشكرك على سرقة الطعام وصفعي؟ أنت متبجح. اتصلي بالشرطة يا أمي. يبدو القلق على وجه دانيال. الشرطة؟ إنهما فدائيان يا نور، وليس للصين كما تتوهمين. تتأملهما نور باشمئزاز معقبة. فدائيان؟ لا أصدق ذلك. يتقدم نبيل من سارة التي بدت كاتمة غضبها ثم يبتسم قائلا: لقد حدث سوء فهم أنا سببه يا سيدتي. كنت جائعا فلم أتناول الطعام منذ تركنا القاهرة، وحينما رأيت صينية الطعام لم أستطع مقاومته فأكلت منه، فحدث الصدام، وأنا أعتذر لك ولها يا سيدتي. ولكن هل يصل الأمر بصديقك إلى صفع ابنتي؟ لقد أصابتني بالسكين. بغضب دافع يوسف عن نفسه مشهرا يده الجريحة في وجه سارة. التفتت سارة بغضب مكتوم نحو نور وتساءلت: لماذا أعددت الطعام في الحديقة؟ ألا تنتبهين إلى ظروف البرد والحرب؟ وما علاقتنا بذلك؟ همس يوسف في أذن نبيل: أرأيت إنها معتوها. ماذا تقولين يا نور؟ السحب تنذر بالمطر، والحرب أيضا تنذرنا بقنابل وصواريخ. لا علاقة للحي الأفرنجي بالقنابل والصواريخ، أما المطر فأنا أعشقه وأعشق السير فيه، وأردت كسر حالة الكآبة التي فرضتها الحرب علينا. أنت رائعة. بإعجاب عبر مختار، فاستفز يوسف فانكمش وجهه كقطعة قماش أطبقت يد عليها بقوة. انتبهت نور إلى مختار ورمقت دانيال بنظرة تساؤل عمن يكون، فأجاب دانيال: الدكتور مختار طبيب أمراض نفسية وعصبية، دكتور نبيل صيدلي، ودكتور يوسف طبيب. تقاطعه نور: بيطري. يضحك نبيل فيرمقه يوسف بنظرة غضب، فيكتم نبيل أنفاسه وابتسامته: أرأيت يا عمي إنها سليطة اللسان تفتقر إلى الأدب.
أنا سليطة اللسان، أنا أفتقر إلى الأدب أيها الأحمق. لا يليق هذا يا نور، إنه ضيفنا يا ابنتي. إنه يسبني بدلا من الاعتذار، إن صديقه قد سرق الطعام مثله، ولكنه مهذب ذو خلق. يرمقها نبيل بنظرة ضيق هامسا في نفسه. سرق الطعام؟ أخطأ حين صفعك صفعة واحدة، كان عليه أن يمطرك وابلا من الصفعات. يبتسم دانيال لتلطيف الجو ثم يوضح لها: دكتور يوسف طبيب في أمراض القلب. إذا لم أخطئ يا دانيال، أمراض الكلب تابعة للطب البيطري. يكاد يوسف ينفجر من الغضب فينهرها دانيال: كفى يا نور، إنه ضيفنا ولا يليق معاملته بهذه الطريقة. تبتسم سارة ثم تعقب: عذرا يا سادة، فلنتجاوز ما حدث من سوء فهم، تفضلوا بالجلوس. يجلس الجميع ثم يتبادل يوسف ونور نظرات غضب كعدوين خاضا أعواما في العداوة. يبتسم مختار ويقول: إن المحبة تأتي بعد العداوة كما يقول المثل، وقد زالت العداوة، نحن في انتظار المحبة الآن. أصبت يا عمي، ولكن المحبة أولها خبز وملح. رمق مختار نبيل بنظرة غضب، فابتسمت سارة وأشارت إلى نور: هيا يا نور لنعد الطعام. نهضت نور تصحبها سارة متجهتين إلى المطبخ. أعتذر لكم يا سادة عما بدر من ابنة عمتي نور، إنها طيبة القلب رقيقة كالنسيم. يهمس يوسف في أذن نبيل: نسيمها كالعواصف ورقتها كالأفاعي، كادت تفتك بنا من أجل صينية طعام. ما أخبار العمليات الفدائية يا دانيال؟ بلهفة تساءل مختار. إننا نقوم الآن بتنظيم أنفسنا وفي انتظار الأوامر، ولكن عفوا يا سادة. يا سيدي، هل تريد الاشتراك في المقاومة؟ لقد تصورت أنك جئت كطبيب، حتى لو كنت غير متخصص في الجراحة. لا يضللك لون شعري، تأمل صحتي، إنها موفورة والحمد لله، والدليل تجاوزي مشقة السفر. أنا معجب بحماسك يا دكتور مختار، أشكرك يا ولدي، وأدعو الله أن يدفع عن بورسعيد ومصر كلها البلاء. أثناء الحوار بين مختار ودانيال، كان يوسف ونبيل يراقبان كلام مختار بدهشة، ولكنهما لم يعقبا، مكتفيين بما حدث من استفزازات ومضايقات. أود أن ألفت انتباهكم أن والدي لا يعلم شيئا عن انضمامي إلى الفدائيين. بحذر تحدث دانيال. تبادل الرجال الثلاث نظرات دهشة. لا تندهشوا، فهذه قصة طويلة أرويها فيما بعد. لا تخشى شيئا يا ولدي. أقبلت سارة حاملة أطباق الطعام، وخلفها نور حاملة صينية عليها الشاي، فدعاهم دانيال لتناول الطعام، فنهض الرجال وجلسوا حول السفرة.